عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير ومراجعتكم تمام. أنا معكم منى ياسمين، واللي اليوم إن شاء الله بإذن الله je vais vous présenter le cours تاع la membrane plasmique. La membrane plasmique c'est un cours très indispensable لكامل les étudiants اللي يقراو les sciences en général, les étudiants en pharmacie, en médecine dentaire, même en biologie, les écoles généralement. Voilà, bismillah. Bon, déjà, نهضر لكم شوية على la cytologie. La cytologie, surtout pour les étudiants en médecine, اللي راح vraiment تعاونكم في la compréhension تاع la physiologie إن شاء الله en S2 ولا même en deuxième année إن شاء الله. هذا هو le plan تاع le cours تاعنا اللي راح نقراوه. بسم الله. La définition, la définition. La membrane plasmique, c'est une membrane biologique délimite toutes les cellules vivantes بمعنى إنه مجميع cellules في le corps فيها une membrane plasmique. ما نباليش وين جاية في الكبدة في القلب n'importe où فيها une membrane plasmique. فيها كيفاش كنا نقولوا في الباك غشاء هيولي. Elle sépare le milieu intracellulaire على الميليو extracellulaire. déjà de 1 كي نقولوا intra ديما تفكروها intra محسوب الداخل و extra خارج. le milieu intracellulaire اللي راح نديرو زعما en rose و le milieu extracellulaire اللي راح نديرو en vert و la membrane plasmique راهي en jaune. Le contrôle, la membrane plasmique, elle va contrôler les échanges. بما أن مجميع حاجة تدخل ولا تخرج la cellule, c'est la membrane plasmique هي la responsable عليهم. مجميع حاجة soit l'eau, soit les électrolytes, les protéines, je sais pas, n'importe quoi. شغل زعما تقولو نتا خرج نتا راك كبير ما تقدرش تدخل نتا راك زعما نتا لازم تفيكسي على كاش بروتين. l'essentiel c'est la membrane plasmique هي la responsable et son intégrité بمعنى انه لو كان تفسد هاد لا ممبران سيلولير ولا تتقطع ولا جو سي با واش يصرى لها سي تموت الخليه tout simplement. alors la structure تاع la membrane plasmique راح ندرسوها على حساب deux trucs, soit le microscope optique ou le microscope électronique. Le microscope optique normalement راكم قاريينو déjà شغل vraiment يبين لنا حاجات بزاف بازيك والحاجات اللي vraiment يبانو في لا سيلول باسكو ما عندوش تكبير بزاف كبير par rapport au microscope électronique et c'est très clair. La membrane plasmique واش كيفاش تبان في الميكروسكوب اوبتيك راهي تبان une ligne simple لي l'épaisseur تاعها فريمون ما نقدروش نعرفو و ما نقدروش نعرفو l'épaisseur باسكو فريمون الميكروسكوب اوبتيك ما يبينلناش لي ديتاي تاع لي ديتاي. باغ كونطخ راح نهضروا على الميكروسكوب الكترونيك نورمالمون ا ترانسميسيون اللي راح نستعملوا فيه لا تكنيك دي كوب مانس. صح نفكركم لا تكنيك دي كوب مانس ديجا هذه لا تكنيك دي كوب مانس تقدر تكون سوا في الاوبتيك سوا في الالكترونيك مي يتبدلوا برك لي زيتاب. باغ اكزومبل في الاوبتيك كنا نفيكسيوه في الفورمال مي هنا راح نفيكسيوه في لي زالديد اي في لو تيتروكسيد دوسميوم. راح نفكركم في لا تكنيك دي كوب مانس. في الديبو راح تصرا قلت لكم بون راح نفيكسيوه ولا راح تصرا له اون فيكساسيون دوبل. واش معناتها دوبل محسوب راح على لي زالديد وعلى لي تيتروكسيد دوسميوم. اون بعدا راح نديروا له ديزيدراتاسيون نشفوه يعني نشفوها باسكو جو بارل هنا على لا سيلول. نشفوها كيفاش نشفوها بلا الكول ومن بعداك شغل ماشي نجمدوها فريمون مي نيبسوها ولا لا ريزين نورمالمون لا بلوبار راكم تعرفوا لا ريزين كيفاش دايره كيفاش شغل فريمون تيبسها ترجع حجره. ومن بعدا نديروا لها اون انكلوزيون على لا ريزين
كي نيبسوها بلا غيزين تولي سهلة التعامل، وين راح نولو نقدروا نديرو دي كوب فريمون مانس كي سون فيكسي في هذا التيتروكسيد. سي فاسيل. هذا ما كان. كيفاش تبان لنا تري ستراتيفيي. واش معناتها تري ستراتيفيي؟ محسوب عندها دو كوش، اون دو دو كوش اللي جايين من برا، جوغ هادي من برا وهادي من الداخل كي سون سومبر، واللي في الوسط الي كلير كيما راهي تبان في هاد لا فوتو اكزاكتومون. قلنا دو فeuillet sombre ان feuillet clair médian. واش معناتها؟ سوا في الاناتومي سوا في لا سيتولوجي كيقولوا ميديان محسوب راهو في الوسط. cet aspect il est commun soit في الاوكاريوت ولا بروكاريوت et c'est normal. دوكا نهضروا نكملوا في تاع لا ستركتور اللي نشوفوها. خلاص دوكا خلينا من الاوبتيك ننساوه. دوكا لو بلوز امبورطون اللي راح يورينا فريمون كاع واش رانا نقراو ابري هذا سي لو ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. قلنا فيه دو فeuillet sombre et un feuillet clair qui est médian. صح. باش نبداو حاجه باش تعرفوا واش معناتها اف اس او. كي يقول لكم اف اس او محسوب لو feuillet sombre او externe اي محسوب interne. الاكسترن الي دانس كيما راكم تشوفوا فيه او كحل كامل، و الانترن كيف الي sombre. الانترن والاكسترن بين زوج دو ناتور بروتييك الي اوزميوفوب. باردون. واش معناتها اوزميوفوب ياسمين؟ اوسميوفوب محسوب يلصق لي في الى شغل قابل للالتصاق ولا قابل لا فيكساسيون مع التيتروكسيد. هذا ما كان سي بور سا راح يبان لي دانس شغل il est de nature protéique. il est de تما الانترن والاكسترن فريمون لا ميم شوز. هنا راهم غالطين ماشي انترن اكسترن. واش كنا نقولوا تاني دوك وليبيسور تاعهم كي لانترن كي الاكسترن نفسها 20 امسترونغ وكيف ميم هنا. alors que في الفeuillet clair كي ميديان عريض عليهم شويه فيه 35 il est peu dense aux électrons. il est osmiophobe. واش معناتها osmiophobe؟ قلنا باللي ما يلصقش في التيتروكسيد دوسميوم. de nature lipédique. قلنا les deux feuillets البرانيين يعني البراني والدخلاني ils sont protéiques. mais هذا il est de nature lipédique وما تقلقوش راح نفهمو كلش في les parties الجايين. il est هاد les lipides ils sont disposés en une seule bicouche moléculaire. هذا مكان اللي سيتوي بين هاد لي دو وكلش راح تفهموه اون ديتاي ان شاء الله با لا سويت ان شاء الله. alors قلنا لا ممبران بلازميك ان اسبي تري ستراتيفي. خلاص فهمنا واش معناتها تري ستراتيفي. محسوب فيه 3 كوش، زوج صامبر وواحد زوج صامبر وواحد كلير. ils sont retrouvés également au niveau de toutes les compartiments. صح واش معناتها هذه؟ دوكا داخل لا سيلول مثلا عندنا الميتوكوندري تاني فيها اون ممبران بلازميك. مجميع فيزيكول تكون لداخل فيها اون ممبران بلازميك. لو نوايو تاني فيه اون ممبران بلازميك. يعني مجميع ستركتور تكون داخل لا ممبران. يعني هي لي ستركتور ولا لي زورغانيت تو سامبلومون اللي يكونوا داخل لا سيلول باردون نعيطوا لهم لو سيستيم اوندو ممبرانير. هذه هي واش معناتها لو سيستيم اوندو ممبرانير. محسوب تو سكي اون دودون دو لا سيلول وعنده اون سيغتان فونكسيون. ان شاء الله اون فا فير هاد لو كور في الاس 2 ما تقلقوش. كيما لا ميتوكوندري لي ريبوزوم الجولجي هادوما كامل اللي راح يساهموا لي في لا يخدموا لي بروتيين وكامل هذو كامل يعيطوا لهم لو سيستيم اندومومبرانير اللي فيهم لا ميتوكوندري ماشي داخله مع لو سيستيم اندومومبرانير.
فيهم اون ممبران. هاد لا ممبران يعيطوا لها unitaire ماشي بلازميك. بلازميك قلت لكم علاش باسكو كاين سيتوبلازم داخل لا سيلول. سي تو. Cette similitude concerne la structure هذا ما كان. وتتبدل قلنا شغل وحدة تكون فيها ليبيديك وحدة لا شغل تتبدل على حساب لي زورغانيت، وهذا كله راح تشوفوه ناس دو ان شاء الله. La structure نكملو فيها. La technique des coupes minces permet également قلنا لا كوب هذه لا تكنيك تاع لي كوب مانس خلاتنا نشوفوا باللي لا ممبران بلازميك الي تري ستراتيفي محسوب فيها دو كوش انترن و اكسترن كي سون سومبر، والوسطانيه الي كلير. وتاني تقدر تخلينا نشوف دوطخ ستركتور ولا دوطخ éléments structuraux qui sont les cell coats ou là les glycocalyx ou les feutrages de microfilaments. صح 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 ياسمين. وش idée déjà de 1 هاد les cell coats ou les feutrages de microfilaments راح يخلوا لي لا ممبران بلازميك ديما تبان بان اسبي اسيمتريك بمعنى مش متناظر. مثلا لو كان نقسم هاي لي كلاسي ماشي يبان تري بيان. لو كان نقسم هنا لا سيلول هاد الجهة راهي فيها حاجة وهاد الجهة فيها حاجة، تسمى راهي تخلي لي ديما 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 لا ممبران بلازميك اسيمتريك. لي سيل كوت هما هادوما لي تروك ويكونوا من لا بارتي اكسترا سيلولير ولا يكونوا مع لو ريفيتمون فيبرو ولا le feuillet sombre externe ويعيطوا لهم لي غليكوكاليكس. ياسمين وشنو هما هاد لي غليكوكاليكس؟ هادوما سي دي فيلامون فان كيما راكم تشوفوا شغل دي دي فيلامون شغل خيوطه فوالا شغل خيوطه رقاق. واش يعاونوا لي هادوك شغل سي لا كارت ديدونتيتي تاع لا سيلول. Et les feutrages de microfilaments يجوا في الفeuillet sombre interne. يجوني في الفeuillet sombre interne وهما تاني دي فيلامون فان يجوا من الداخل. وكاين لي فيلامون فان داكتين لي فيلامون فان داكتين والاخرين نسيت اسمهم دوكا راح لي من راسي مون ديو. راح نقراوهم بإذن الله en S2 pas en détail. La technique de cryodécapage اللي normalement راكم قاريينها déjà في les méthodes d'étude مي راح نعاود نفكرها لكم قبل ما نقرا لكم واش راهو مكتوب هنا. راح نفكركم في لا تكنيك. La technique de cryodécapage ولا يعيطوا لها la technique de réplique تاع les surfaces internes. هاد la technique elle est généralement قلت généralement applicable في MEB يعني ميكروسكوب إلكترونيك à balayage. كيفاش نديروها كيفاش تتخدم؟ زعما نحكمو اون سيلول ها هي نكونجليوها باش تيبس باش نقدروا نخدموا بها. ومام كي تتكونجلا دوك نتوما زعما تخيلوا معايا كونجلينا مباليش هذيك لي غلاصون كي تكونجليهم ماشي لو كان زعما تخبطهم بالمارطو راح يتكسر لك هكا تقسم كيما تقسمت هاد لا سيلول بصح ما حاش heureusement ما راحش نكونجليوه فلو راح نكونجليوه في لازوت à moins 92 degrés. C'est tout pour la technique généralement. Donc هاد la technique في la membrane plasmique وشحال دير لي راح تقسم لي la membrane plasmique
en deux hémimembranes ديما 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 كي نقول émi مجميع كلمة تبدا بلو préfixe émi محسوب نص un demi deux hémimembranes محسوب la membrane قسمناها على زوج le plan de fracture passe par la zone claire بمعنى انه كي راح نقسمها من الفوق تطلع لي شويه من الكلاغ مع الصامبغ ولتحتها تحبط لي شويه من الكلاغ مع الصامبغ و سي جوغ الكلاغ تقسم على زوج شويه يطلع لفوق شويه يهبط لتحت la présence de particules globulaires les généralement يكونوا des protéines هاد les protéines كي تتقسم هاد la membrane plasmique شويه يطلعوا مع الفوق شويه يهبطوا مع التحت وكي تطلع لي هذيك شغل اون جلوبول كومبلي طلعت لي للفوق واش راح يصرى راح تخلي ان ترو لتحتها باسكو جينيرالمون كانت مطراسيه كاع هكا لا ممبران بلازميك زعما هكا كانت مطراسيتها لو كان هذه تطلع لي للفوق راح يبقى لي ان ترو لتحتها tout simplement les deux hémimembranes sont complémentaires voilà هذا واش قلت لكم lesquels possèdent une répartition et une densité propre à chaque type de membrane بمعنى انه تتغير لي من membrane لممبران من cellule لcellule مثلا ما نباليش لي سيلول je sais pas تاع كاشتي ماليش لي سيلول تاع لي فيسو مثلا ماشي كيما لي سيلول تاع المعده فوالا وتاني هاد قلنا مقبل لي غليكوكاليكس و لي فeuilles لي تروك لي غليكوكاليكس و لي فيلامون يديروا لي ان اسبي اسيميتريك لا سيلول هادو لي بروتيين تاني يديروا لي ان اسبي اسيميتريك باغ اكزومبل زعما هنا راهي كاينه بروتين ما راحش يكون فريمون موراها بروتين واحد اخرى نو متوزعين بطريقه عشوائيه that's all la composition chimique تاع لا ممبران بلازميك كيفاش راح نعرفوا لا كومبوزيسيون راح نخدموا واحد لا تكنيك هذه عيطولها لا تكنيك ديزولمون تاع لي ممبران بلازميك واش معناتها عندنا اون سيلول اللي رانا حابين هاد لا ممبران تاعها تنفصل على واش كاين من الداخل تسمى رانا حابين لا ممبران تبقى لي وحدها والاخرين لي زورغانيت وكامل يبقاو لي بطريقه واحده اخرى على هذه خيرنا لو غلوبول روج علاش خيرنا في هاد لا تكنيك لو غلوبول روج باسكو ما عندوش لو نوايو وحنا رانا عارفين قريناها ديجا في لي تكنيك في دوزيام ولا تروازيام كور باللي لا ممبران بلازميك ديما تحبط مع نوايو تسمى هنا ايفيتينا اون سيلول تكون فيها نوايو باش ديريكت نصيبو لا ممبران بلازميك وحدها دوكا فوالا خيرنا également la maman plasmique peuvent également être isolées à part genre خيرنا حنايا تاع النوا تاع الجلوبول روج باردون مي كنا قادرين نخيرو نيمبورط كال سيلول نوكليي باردون كيما لي زيباتوسيت تاع الكبده par ultracentrifugation صح شنو هاد لا ultracentrifugation نورمالمون تاني قريتوها سي اون ماشين اللي نحطو فيها لو توب ويبقى يدور حتى يرسب لي من تحت لو كولو هذا تاع لا ممبران بلازميك صح لي غلوبول روج سومي ا ان شوك هيبوتونيك هنا واش رانا حابين نقولوا بهيبوتونيك لو ميليو اللي يكون برا يكون ا كونسونطراسيون تري غراند اللي راح تخلي لي بارابور
الداخل تاع لي globules rouges اللي راح تخلي لي globules rouges يتنفخوا كيما راكم تشوفوا مثلًا لا بلو كلير هي هذه، شوفوا كيفاش راهي بطريقة عرضية كش راهي بالعرض، شوفوا كيفاش خشانت لي، تقونفلات فريمون، وواش يصرا كي نبولة لو كان نفخوها بزاف واش حيصرى لها؟ راح تنفجر، هاي انفجرت لي ومن بعداك لي زورغانيت واش كاين كامل في السيتوبلازم يطلع لي الفوق ولتحت يتشكل لي 1 كيلو تاع لا ممبران بلازميك. ان اناليز بيوشيميك للممبران بلازميك. اول حاجه لازم نعرفوا بلي لا ممبران بلازميك راهي متشكله ولا متكونه من الليبيد لي بروتين اي لي غلوسيد. لي غلوسيد مثلا لي غليكوكاليكس. عندنا النسبة الأكبر كامل تاع لي بروتينين باسكو لي بروتين يكونوا حاضرين أكثر لخاطر قادرين يكونوا دي ريسبتور يكونوا بزاف حاجات ومام لا ماما بلازميك اون لوي ميم راهي متكونة من دي بروتيين اللي راح نشوفوهم par la suite. عندنا 52% تاع لي بروتيين 40% تاع لي ليبيد ومشي بزاف تاع لي غلوسيد 8%. نعاودوهم 58 52 تاع لي بروتيين 40 تاع لي ليبيد اي 8 تاع لي غلوسيد. هنا عطاولنا دي زيكزامبل على دي سيلول لي زيماتي تاع الدم لي زيباتوسيت تاع الكبده ولي مييلين اكزاكتومون نسيتو شنو فوالا على حساب لو تيب سيلولير راح تتبدل لي الكمية ولا النسبة سواء تاع لي بروتيين ولا تاع لي فوسفوليبيد ولا تاع لي سكر شغل حاجة بزاف نسبية. هنا عطينا لكم لا موين تاع جينيرالمون لي سيلول لي زونفلوب زعما لا ممبران تاع زعما مثلا لي زورغانيت ديما تكون الي ريش كثر من لا ممبران بلازميك بلي بروتيين. باردون ان شاء الله راح نحبسوا هاد لابارتي هنايا وسوف نعود باذن الله بجزء اخر نشرح ما تبقى. سبحانك اللهم بحمدك نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.